عندما لم تكن الأرض ولا السماء كانت في كل مكان، كان أثرك فقط في أنفاسي. أنت وحدها في نبضات قلبي، أنت وحدها. الله الله عندما يثقل حمل ذنوبي، أنت النور، أنت طريقي. عندما تغلق الطرق ويضيع أملم في كل لحظة ألم، أتذكرك الوحدة. لم يكن هناك صوت ولا عالم كان، فقط رحمتك كانت في كل مكان. أنا ضعيف وأنت الكريم، أنت ربي، أنت الحفيظ العظيم. في نبضات قلبي صوتك يتردى، في كل فكرة ليك أنت وحدك. كل ما انكسرت أمسكتني رحمتك، في كل مرة حملتني. والله والله الله الله الله. أنت قريب، أنت معي، أقرب من حبل الوريد إليه. أنت الخالق، أنت المالك، كل قراراتك حكمة بالغداء. إلى أين أذهب، على أي باب أقفا، فقط بابك هو ملاذي. في كل نفسي، في كل نبضة، أنت بدايتي وأنت نهايتي.